يلا بسرعة. كالعادة ما تجوزين من طبعك، اشتريتي كل السوق. وين اكو؟ لا تكبرين الموضوع، هم كم كيس جبتهم وجيت. المهم اشتريتي اللي اتفقنا عليه؟ جبته بس لفيتهم هدايا، يعني ما اقدر افتحهن حتى تشوفيها. يلا مو مشكلة، ولو اني ما اثق بذوقك، بس نمشيها. شفناك ام الذوق. اوف باعي شلون تاخرنا كله بسببك. هي الكيكة راح نمر نجيبها ونجي، لا تخبصينا. عبالك اني انتظرك، هي الكيكة جبتها. شفتي ليش انق براس ابويا حتى يجيب لي سيارة؟ بس حتى اخلص من نقك، يخابصتني لوك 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 لوك. بعد وينك وين السيارة؟ عمرك بعد ما صار 18 سنة، يرادش كوم شهور حتى توصلين. بس مو غلط انق براسه قبل لا يصير عمري 18 سنة. تخيلي لو هسه عندي سيارة، ما تتخيلين؟ تخيلي.